القدر كان الاتجاه لصناعة الزراير، ودلوقتي مصنع النيل للزراير بينتج أكتر من 1.5 مليون زرار كل يوم. انتوا متخيلين الرقم؟ طب دول بيتعدوا ازاي أصلا؟ صناعة الزراير ما طلعتش سهلة زي ما كنت فاكر، لأنها مرتبطة بموضة بتتغير بسرعة جدا، وهم لازم يبقوا قد التحدي ده كل يوم. والدي في بداية الثمانينات كون عمل مكتب استشاري لتجارة استثمار يعمل دراسات جدوى مشاريع يا صناعية يا تجارة خارجية، وجاله واحد بفكرة الزراير، وجاله واحد بفكرة أحذية، وجاله واحد بفكرة جرانيت، وجاله واحد بفكرة مسامير. أيوه، كل دي اتنفذت. قدري هو اللي جه في الزراير وعملوا هذا المصنع سنة 82. واللي حدد الاختيار هل نجاح المنتج، يعني هل هو لما بدأ يعمل زراير ولا هو حب الموضوع وقال أنا هركز؟ هو حب التحدي. هو راجل بتاع تحدي ايا كان نوعه. طيب باشمهندس محمد بقى، الجيل الثالث عليك مسؤوليه اكبر، تقول لي كده باختصار ازاي الموضوع بيحصل؟ الانتاج حاليا وصلنا لحوالي 1.5 مليون 2 مليون زرار في اليوم الواحد. تقدر تعمل كام نوع؟ عندنا موديلات كتيره، خامات طبيعيه، عندنا عظم، عندنا قرن، عندنا كوكونات اللي هو جوز هند. ايوه دول حلوين قوي بقى. فين الحاجات الطبيعيه؟ عندنا الصدف، هم دول كلهم موجودين دول ورا بعض يعني ده يبقى قميص اورجانيك صح؟ بالظبط. بيبقى اورجانيك، وطبعا ده بيبقى اغلى من الحاجات التانية، بيبقى سبيشال اكتر. شكلهم حلو جدا. يعني انا لو قدامي حاجه كده بس عايز يعني فاهم قصدي؟ اولا نفرق ما بين صناعه الملابس الجاهزه العالميه وانك انت رايح تشتري من محل اكسسوارات زراير. اوكي، ابتدت بقى البراندز تخش، وابتدى بقى انت لازم تلبس اللاكوست، تلبس الحاجات العالميه دي، وابتدت الصناعه دي تاخد شكل تاني. هل هو بيدي لك الديزاين اللي هو عاوزه اللي في خياله؟ هقول لك البدايه، الشركات دي عندها مصممين، واحنا لازم نكون عندنا جاهزين بالامكانيات والنو هاو والخامات. وحاليا في مجالات صناعه الملابس العالميه في مجال قوي قوي اللي هو الفاست فاشن. طبعا المحلات بتتغير لبس فيها كل اسبوع، فانت ارجع لورا كل ده زي ما يتعمل. فالصراع كله زي محمد ما قال، احنا بنعمل كميات كبيره بس كله بالطلب. احنا فين بقى دلوقتي يا باشمهندس محمد؟ والله انت بتتفوق بان انت بتحاول تلاقي الكواليتي العاليه بتاعت اوروبا، وان انت تحاول تديها لهم بسعر هم ما يقدروش ينفذوه. صحيح. وفي نفس الوقت تكون زي ما الاستاذ قال، تبقى في سبيشالتي في الزرار او في المنتج بتاعك ايا كان هو ايه، ان هو ما يعرفش الصين تعمله، او لو هتعمله لسه هيحتاج ديفلوبمنت، هيحتاج انت تعمل حاجه انت تعرف تعملها من غير ما هم يعني يكونوا فاهمين ازاي بتتعمل من اول مره، لسه هيكتشفوا ازاي تتعمل. اكتر زرار انا ما حضرتوش ده، بس ده انا جيت اكتر حاجه اللي هو يعني انا عارف ان ده جه في مجله في ايطاليا. ده في معرض باريس، في معرض باريس. يعني وريني اللي ده عندنا هو في المصنع، وده ده الزرار، يعني حطوه دامو في المين حطوه الصوره الاولانيه في معرض باريس اللي هو معرض الموضه العالمي يعني في السنه دي.